اصبحنا واصبح الملك لله والحمد لله. Bye bye كيمو. طبعا حاليا راح اروح انا اسوي ال tire، لان ال tire نازل عندي حيل. ومن بعدها خلونا نشوف شنو راح يصير ويانا اليوم، والحمد لله والشكر. انا تفاجأت الصبح بال tire، هو امس بالليل ما بي اي شيء. عند هذا ال tire، اي هو. على 40، رحم الله والديك، فدوه خادم ربك، ممنون قلبك، رحم الله والديك، الله يبارك فيك، شكرا جزيلا. يا الله، احس الامور صارت طيبه. ال tire ما بي شيء، كان على بالي انه بنشر، تاري طلع بس هيك مجرد منقص هواء. وخلونا نقول يا الله وتوكلنا عليك. خلونا نشوف الاخوان يوصل. السلام عليكم. حبيبي، عليكم السلام. للمنصوري. بالخدمه ان شاء الله. كيف يومنا؟ 4. يا هاي يا هو. تفضل حبيبي. يا علي حسن. صبحكم الله بالخير. صبحك الله بالخير والعافية. طبعا ابو المنصوريه وصلته والحمد لله والشكر، وحاليا اني بال traffic light والسير انفتح، وجاي ادور على طلب ثاني وان شاء الله الله يرزقني. اجيت افول بنزين لان تقريبا عندي ربع، ما راح يكفيني انه انا اشتغل، وكل عادة المكان مالتي مو ازدحام، مو مثل باقي المحطات. وخلونا نتوكل على الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رب عليك. خلينا نشوف الأخ أجرني وين يوصل إن شاء الله قريب. السلام عليكم. حبيبي، عليكم السلام. الحبوب. بالخدمة إن شاء الله. خادم ربك. لا لا. الله يسلمك. صبحكم الله بالخير. صبحكم الله بالخير والعافية. طبعا الأخ وصلته للحبوبي والحمد لله والشكر، الشارع كان مو ذاك الازدحام القوي. وخلونا نشوف الأخ الجيراني هنا. السلام عليكم. حبيبي، عليكم السلام. شلونك يا عيد؟ عزيزي. شركة الضبيطات. موقع 22 لو للشركة. إيه، يم الخميسات. بالخدمة إن شاء الله. تروح؟ إن شاء الله. ايش قد؟ 6. عزيزي، هلا بك. حبيبي، مع السلامة. حاليا كملت من شركة نفط بيقار. الطريق شوية كان مترب، مو الجو تراب بس الشارع كان تراب. طبعا اجيت اخذ شيء اشربه لان الصراحة عطشت، الجو حيل حار. ومن بعدها اروح للاطفال لان قرب الوقت ان يطلعون من الدوام. السلام عليكم. عليكم السلام. خلينا نشوف عصير المانجا. ممنون. حياك الله. العصير حيل بارد. يا الله. هذا احلى شيء الصوت. فد شي والله طيب. هسه الطاقة full راح تصير. بارد، البرودة هنا تطق بالخشم. هلا كيمو، شنو صاير بيك بابا؟ تعبان منين؟ لك شنو صاير بيك؟ وين شنو نزلت عمي وين؟ يلا حبايب. طبعا هسه الجهال طلعوا من المدرسة وراجعين على البيت. هلا. بالنسبة للإسلامية الصبح تذكرتها، شنو صار عليها؟ قرأتها زين. قصة الرحمن. حافظها لو لا أنت؟ لا. صدق والله؟ والله الكوت المعلمة ساعدتني. المعلمة ساعدتك؟ جاي يصير كسولي أنت ترى. شاطر، بس هاي اللي ما أعرف. بس هاي المرة؟ إيه. زين، وآداب الهاتف صار علي علي؟ ما درسنا، أجلناه للقواعد، درسنا قواعد رياضيات، بس شرح الموضوع. أي موضوع؟ مال شو اسمه. يعني موضوع جديد لو شنو أنتم ماخذينه قبل؟ ماخذين طلاب غايبين شرحها لهم. يعني الأمور طيبة؟ أحسن من كيان؟ أحسن من كيان؟ من الأحسن، علي لو كيان؟ لا، أنا عند علي، لأن علي ما ينام إذا ما يحضر واجباته كلهن، أنت لا. أنا لا، على الأقل أنت لا أنام. تنام. على يسر. أنت تنام وتقعد من الصبح. بس على يسر. على يسر بس يكمل واجباته. بعد ماكو سهر، بعد ماكو سهر. ما نعس، أنا ما نعس. اي صحيح. والله ما نعس. علاوي. يلا خلينا نتوكل على الله، وصلنا للبيت. حتى جنته ما اخذت. والله حتى جنته ما اخذت. طبعا رجعت الاولاد للبيت وتغديت وارتاحيت شويه، يعني شي نص ساعه ارتاحيت، وهسه راح ارجع اكمل شغلي. فخلونا نشوف شنو راح يصير بهاي الساعات. يعني تقريبا شويه تصير حركه بهيك وقت، لان تقريبا نهايه الدوام، فالله يسهل علينا ان شاء الله. طبعا خلينا نشوف الاخ الجيراني وين يوصل. السلام عليكم. عليكم السلام. شارع المهدية. إيه. بالخدمة ان شاء الله. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. طبعا خلينا نشوف الاخ الجراني وين يوصل. عليكم السلام. مجمع زينة. بالخدمة ان شاء الله، بالخدمة. تاخذه. سهلة حبيبي، تفضل، سهلة. حياك الله خاله. يمو تاخذني لي ما احتاج فياض. ابو فياض. لا ابو فياض. لا ابو فياض. تمام. عندلهم؟ عندلهم. خوش. انا ما ندلش كله هذا. بس تذبني بي ما احتاج فياض شوية. خاله بس ما رخصتك، شارع ابو فياض كبير. ها؟ شارع ابو فياض كبير يمه. خلي اوقف لك هنا. توقف لي؟ خلي اوقف لك هنا، هسه انا واقف بنص الشارع. خاله عندك تليفون؟ عندك رصيد؟ اي انطيني خلي اخابر. اي خلي طلع. يلا طلع، كمان ضامته ما تقول لي. الجنطه بس انا مو دولة هيك. اعطيني هسه خابر واحد من اهلك وانا احكي وياه ادلي. قلت له وين انا؟ بس يخلي يقول لي وين وانا اوديك خاله. يلا دق على لطيفة. لطيفة؟ اي دق على لطيفة. بس طينا مجال. السلام عليكم. خالة هذا الحجية وياي بس ما تندل، وين بيتكم انتم بالضبط؟ الو حبيبي بابا، انت وين مكانك بالضبط؟ بالحولي مال الاسكان، وين بالضبط؟ بالنزلة الاولى؟ شلون؟ يا شارع؟ الشارع الثاني؟ النزلة الثانية؟ أدخل بيها؟ يعني وين، يم الجامع؟ خويا راح انزل حجية يم الجامع وتعال لها. ابن عمي مو مسألة كروة، بس خاف هي ما تندل، انا صار لي ساعة افتر بيها. راح ادخل بشارع الجامع بنهايته. تمام تمام اخوي تمام. كانت جبتيني هنا. تمام. ما تندلين؟ يو الزهرة. انت تقولي لي بشارع ابو فياض. كان اضحك عليك انا عطبني ما احتاج فياض بركة المدن. ما اضحك عليك انا يا عمري. راح ندخل للفضلية احنا، تدرين لو لا؟ اي اي ما اندل. ما اندل. وعلى شكل خنقك. اضحك عليك والله العظيم. اضحك عليك انا ما اندل. انا ادري كان انت ما تندلين. كان شلون تقولي لي كل ساعة اطلع لي قدام اطلع لي قدام؟ ادري يا اخوي بلكت اشوفهم. بلكت تشوفينهم؟ اي والله. وين راح نوصل للفضليه؟ لا يا اخوي قول يا الله. ما ادري وين تريد هسه. ويا هاي هذا شوفي هذا الشارع؟ هذا شارع مال الفضليه. ما ادري اقول لك جامع يما مدرسه جامع. جامع كبار مدرسه يروح. سكتي لا تحكين بعد لا خنقك. ما تندلين انت. ما اندل حرام. لا ان شاء الله حجية مثل امه، انا اوصلك. انا اوصلك ان شاء الله. حبوبه مش وياي. هو مستلم على مستوى شلون هي وياي؟ حبيبي وين هسه انت؟ حبيبي انا هسه دخلت بشارع الجامع وبالاخير دخلت. وصلت كلش بالاخير. اخذ يسرى. يعني وين بس ما رخصتك هسه انا اطلع قبل وين كاني رايح على السريع؟ وين بالضبط؟ ايه يلا اخوي رحم الله والديك. هاك عمو موبايل شو لازمي وعلي تدولاب. بس سعودي صدق هو الفرق يسولف. يا معودتي وين توديني؟ جبتينا منا، رديتينا منا، هسه العالم بيتهم منا. انت اشتمرت من هناك بيتنا. ويا غير انت عليك، اطلع قبل اطلع قبل. ما انت انا. ما هاي شنو المدرسة؟ شنو تقولي لي انت؟ لا تخبليني، ترى انا مخبل. هاي مدرسة ما. طبعا خلينا نشوف الاخ الجيراني، خلينا نشوفه وين يوصل. حبيبي بالخدمة ان شاء الله. سهلة حبيبي. حي المنتزه. يا عمر. وهستوني اجيت للبيت من بعد طلعة من الساعة 8 الصبح، وحاليا الساعة 5 العصر. صح كان يوم متعب، بس الحمد لله والشكر اشتغلنا وبنفس الوقت وثقنا يومنا كله. فاعتقد اليوم اكو تحدي بالموضوع. ها بابا؟ طبعا الله يساعدك حبيبي ويساعد بختك. اليوم اكو تحدي، انا وكيان وعلي. وسمسم وعلي. هذا التحدي شيء اكيد اليوم انا فايز به. انا الفايز. نشوف احنا بعد شوية بالليل اكو تحدي. طبعا قلت لهم ادرسوا وكملوا دراستكم حتى بالليل نلعب تحدي، وان شاء الله انا الفايز. لا انا انت يوم ساعة راح تطلع. فهسه حاليا راح اخذ حمام، اسبح، ومن بعدها الف راسي وانام، ولكل حادث حديث.